بيأذيوك الناس بسبب الشهرة؟ بهديك الفترة ايه. صديقة؟ يعني أو هيئة صديقة؟ هيئة صديقة فينا نقول. شو عملت فيك هيدي الإنسانة؟ والله صعب. أنا ما بدي أقول مين، مش بالضرورة، بس حلو نعرف شو صار. دايما لما نحكي قصصنا أكيد في حدا صار معه شيء قريب، بيتماهى، بيتعلم، بياخذ هي عبرة. لك شغلة إني أحكيها والله صعب، لأنه بدي أرجع أفتح باب ماني مضطرة عليه صراحة، وأنا نسيته وعديته وهلا أبدا ما بيعني لي الموضوع نهائيا. بس بما إنه أنت سألتيني فعم أقول لك بصراحة، لأنه العالم كثير صارت تحكي إنه قصة حب لا لا ما في هيك شيء أبدا، يعني بوقتها أبدا ما كان في هيك شيء. اللي صار إنه أنا أمنت لإنسانة وما كان المفروض أمن لها، عرفتي يعني؟ بس هي باختصار القصة. وكنت صغيرة يعني، ما عندي هذا الوعي، ما عندي هذا الشيء لقدام وبس.